مرحبا بكم في فيديو جديدة. اليوم رايحين نديرو مراجعة لاختبارات السنة الرابعة لكراس الفرنسية. واش قالت لكم المعلمة؟ راجعوا حنا راجعوا كاع الدروس، مي واش قالت لكم بوكو بلوس؟ قالت لنا سيرتو راجعوا الماسكولين والفيمينا صح، حنا راجعوا من الاول من الكراس، راجعوا كاع. راجعوا لي برونون بيرسونيل. وشنو هما لي برونون بيرسونيل؟ كي غلطه في الكتيبه هنايا. لي برونون بيرسونيل سون هما جو، tu, il, elle, nous, vous, il avec S, elle avec S. في البلو. لي برونون بيرسونيل اش فاو؟ لي برونون بيرسونيل اللي هما انا، كيما بالعربيه نقولهم انا، انت، هو، هي، انتم، انتن، نحن، انتم، وهم تاني في المذكر وفي المؤنث. يعني لي برونون بيرسونيل هما الضمائر. جو، tu، جو انا، tu انت، il هو، elle هي، عاودي معايا، elle nous نحن، vous il avec S, elle avec S في البلوريال، هم وهم في المؤنث وفي المذكر. je، tu، il، elle، nous، vous، il و elle avec S. هادو هما لي برونون بيرسونيل. ودوكا ننتقلوا للدرس الثاني. قلنا راجعنا لي برونون بيرسونيل، دوكا لي زارتيكل ديفيني اي لي زارتيكل انديفيني. دوكا راني نراجع لكم الكراس تاع بنتي وراني نراجعوا او ميم طون بنتي باسكو عندهم اكزامان، هكذاك باش نكونوا ببساطه ونراجعوا تراجعوا مع ولادكم معانا كيف لي زارتيكل ديفيني ولي زارتيكل انديفيني. كاين لي زارتيكل ديفيني و انديفيني في الماسكولين وفي الفيمينا. عندنا لو هو سي ان ارتيكل ديفيني، كيما نقولوا هنايا اكزامبل لو كريون. كيما نقولوا القلم il est défini، راه معرف. القلم. ان كريون ماشي ديفيني، il est indéfini. ان كريون قلم ما، اي قلم، هذه هي ديفيني و انديفيني. قلنا في الماسكولين لي زارتيكل l'article défini في الماسكولين هو لو، و indéfini في الماسكولين هو ان. لو هو يعرف كيما ال، و اي ان شا ماشي كيما لو شا نقدروا نقولوا شا. لو شا هو القط معرف، بصح ان شا هو قط صافيك. هذا لو هو ديفيني و ان هو انديفيني، هو نفس الشيء. كي يكون ديفيني نقولوا لو، كي يكون انديفيني نقولوا ان. وكاين في الفيمينا، ركزي معايا واش قلنا، كاين في الفيمينا لا، وكاين اون. كي يكون في الديفيني نقولوا لا، كي يكون انديفيني واش نقولوا اون. نكملوا خلاصه الامر. شنو هما لي زارتيكل ديفيني؟ هما لو ولا، لو في الماسكولين ولا في الفيمينا. ولي زارتيكل انديفيني هما ان في الماسكولين و اون في الفيمينا. عاودي لي لي زارتيكل ديفيني هما لو في الماسكولين سمحونا هذه بنتي صغيره ما خليتهاش نقرا. ولي زارتيكل انديفيني هما ان في الماسكولين و ان في الفيمينا. دركا لا كونجيغيزون. Le verbe être, راجعوا le verbe être au présent de l'indicatif. نديروا la suite. قلنا le verbe être au présent de l'indicatif لازم تحفظوه. هني هو حفظي je suis, tu es, il est, elle est, nous sommes, vous êtes, ils sont, elles sont avec S. il ou elle sont. عاودي je suis، عاود معاك je suis، tu es، il ou elle et nous
sommes, vous êtes, il ou elle sont. avec elles sont. ومن بعد l'activité نروحو للغرامير. الغرامير عندنا le nom commun et le nom propre. Le nom commun et le nom propre. Le nom commun هما نعطيكم des exemples. Le livre, un taille-crayon, la porte, une tyrolière. شنو هي une tyrolière؟ حصالة. Ouais. Bon, le nom propre هو كيما لو نون بروبر هو اسم العالم، اسم تاع حاجه، اسم تاع شخص، فهمتوا؟ اسم تاع بلد. اسم تاع بلد، فوالا، ماشي تاع حاجه، تاع بلد، تاع شخص تاعو اسمه. لينا، ياسين، عنابه، هذا اسم ولايه، اسم الولايات، اسم البلدان، اسماء الاخرين اللي ما يتصرفوش، اللي ما يتجمعوش، ما عندهم لا جمع لا كيما نقولوا، ما عندهمش قاعده، ما يتبدلوش بجميع في كل القواعد. هادو هما لو نون بروبر، هما الاسماء كيما لينا، فاطمه، مريم، اميره، كاع هادو الاسماء، ياسين، محمد، علي، هادو هما لي نون بروبر. واسماء ما غير ذلك، لو ليفر، طاي كريون، كتاب، كراس، اي حاجه هما لي نون كومون. لا سويت هانا فهمنا واش درنا كامل. درنا les prénoms personnels. ودرنا les articles définis indéfinis. le verbe être, la conjugaison le verbe être. واش درنا ثاني؟ لو نون كومون و لو نون بروبر. ودركا هادو لي كولور نورمالمون شفتوهم سنه ثالثه، معليش نراجعوهم. ريكونيتر لي كولور تعطي لكم كولور وتقول لكم فو غوليي، الربطوا هكذاك. لو روج، لو بلو، لو روز، لورانج، هادو حفظوهم باين. فيولي، لو غري، لو بلون، اكسيتيرا اكسيتيرا. فوالا لحقنا للمهم. لو فيمينا اي لو ماسكولين. لو فيمينا دي نون. نبداو لو فيمينا. قلنا لو فيمينا نعرفوه بال او في لافان، ماشي دايما دوك نشوفوا حنايا دي نون اللي فيهم الاو ماشي فيمينا، بصح اون جينيرال يخلصوا بالاو، اللي يكونوا في الماسكولين ما فيهمش الاو ويخلصوا بالاو. لو ماسكولين كيما هنايا عندنا اكزامبل لو كوزان. في الفيمينا كيفاش تولي؟ نزيدوا لها الاو تولي لا كوزين. لو كوزان نزيدو لها او تولي لا كوزين. ديجا نبدلو هدايا لارتيكل من لو يولي لا، ونزيدو الاو. ان امي، اون امي، ان امي، ان امي، اون امي. سهله. نزيدو هنايا الاو ونزيدو من هنا كذلك الاو. هكذا لا سويت. هنايا نعاودو نديرو غرامير. واش قلنا؟ لا فراز ديكلاراتيف. وشنو هي لا فراز ديكلاراتيف؟ قولي لي. ديكلاراتيف commence par un majuscule et se termine par un point. تبدا par une majuscule et se termine par un point. هذه هي لا فراز ديكلاراتيف. تبدا بماجيسكول. اكزامبل اميره، تبدا هاينيك la lettre en majuscule. Amira est la voisine de Lina. Point. شغلهم يخبرونا، ما سألونا، ما دومونداونا، ما حتى خبرونا خبر. جملة خبرية كما نقولوا، هي لا فراز ديكلاراتيف. هذه نزيدو لا سويت. لا كونجوغيزون. لو فيرب avoir. Le verbe avoir au présent de l'indicatif. شفنا لو فيرب être. عاودي ريفيزي معايا لو فيرب être وشنو هو؟ Le verbe être: je suis, tu es, elle est, nous sommes, vous êtes, il ou elle avec elles sont. فوالا. دوكا لو فيرب avoir. j'ai هذه تاع لا بوسيسيون تاع كيما نقولوا الملكيه. j'ai tu as as. j'ai tu as il ou elle a. nous sommes nous avons vous avez il ou elle
il ou elle avec s zon elles ont هنايا كاين ناسيه الاس عاودي جي tu as deuxième تاع tu اللي فيها الاس vous faites attention tu تاع tu فيها الاس تاع ال ما فيها قلنا في tu اللي فيها الاس الأ ما فيهاش vous faites attention هذه لا ديفرنس تنطق نفسها tu ya و il و elle a نفسها بصح هنايا tu فيها الاس وهنا ما فيهاش nous avons vous avez il و elle زيدي لها هنا الاس كي غنطا il elle ont. La même prononciation mais pas la même écriture. Voilà. La suite, وشنو هي؟ Le singulier et le pluriel. هذا 100% الماسكولين والفيمينين singulier والpluriel يطيح لكم في الاختبار. هذه هي. singulier حنا عطينا exemple. Le camarade اللي هو المفرد. singulier هو المفرد. في البلوريال واش نديرو؟ لي كاماراد نفسها نزيدو لها الاس هانها كيما الفيمينا والقاعده تاع بلوريال هي الاس وكيما قلنا تاع الفيمينا هي الاو والبلوريال نزيدو دوزيام اكزومبل لا كلاس لي كلاس لا كلاس اون سينغولير لي كلاس نزيدو لها الاس او بلوريال في الجمع سينغولير مفرد بلوريال جمع كاين حوايج لازم تحفظوهم اولاديا لا غالب احفظوا بلي سينغولي هو المفرد والبلوريال هو الجمع في البلوريال نزيدو الاس باينين وكاين ثاني كلي بلوريال اللي يتبدلوا كومبليتمون هادو لي ساهلين فوالا l'enseignant les enseignants l'enseignant les enseignants كاين كيما هذا هادو كيف ثاني un quartier, des quartiers, une poire, des poires, un quartier, des quartiers. كاين لي كاين الدي قلنا هنا لو بون قلنا لو بلوريال باينه نزيدو الاس الكلمه كيما تكون من الاخر نزيدو الاس وشنو كي ملي تكون كاينه لو ولا والال ابوستروف تولي لي لي لو ولا والال ابوستروف تولي لي والان والأون تولي دي باش ما نكومبليك لكمش الاشياء ونقول لكم لارتيكل ديفيني وان ديفيني واش يولي نو لو ولا والال ابوستروف تولي لي والان والأون تولي دي un quartier des quartiers une poire des poires حفظتو لو واللا والال ابوستروف يولو لي والان والأون تولي دي هذا الجزء الاول للمراجعه تاعنا انتظرونا في الجزء الثاني ونديروا لكم دي زيكزامبل على الاختبارات هكذاك يا سلام.